النهارده هنعمل طريقة عمل البيتزا في البيت معاكم في البيت، وطريقة سهلة وبسيطة جدا جدا جدا. وتواصل معانا يا ريت لآخر الفيديو عشان تتعلم عمل البيتزا. بسم الله الرحمن الرحيم. النهارده هنتعلم مع بعض ازاي عملت عمل البيتزا. بتجيب دقيق، يعني انا هعمل بالنسبه لك كميه، فانا جايب يعني عملت 2 كيلو دقيق. انا بالنسبه لي انا 2 كيلو دقيق، لان اجينا انا عاير بالكوبايه، يعني هناخد وقت، فمش عايز اطول عليكم، فانا قلت ان انا اعملها مره واحده. بس انت تعمل زي بتعمليه حسب الكميه حضرتك. بتنخل الدقيق كده زي ما حضراتكم كده شايفين. تنخل دي عشان اي شوائب او اي حاجه من دي يعني تبقى بالنسبه للمنخل تطلع في المنخل. الشايه بتاع حاجات من دي يعني تبقى بقى يعني تبان في المنخل، فبتطلع في المنخل يعني. تنخل الدقيق كده حضرتك زي ما انتوا شايفين كده حضرتك. وده بنجيب معلقتين خميره بشويه ميه دافيه، بنص كوبايه ميه دافيه، وبتحطيها الخميره وتدوبيها كده لغايه مطفور كده، عشان نعرف ان الخميره حاميه ولا بارده. ونلف بقى العجين الخميره بالدقيق كده، نلفها لف كده، نعجنه كله في بعضه، عشان الدقيق كله ياخد وضعه في الخميره ويتشرب من الخميره. تلف كده زي ما حضراتكم شايفين، وتبس دقيق بالميه، ميه دافيه عادي من الحنفيه، وتفضل تلف حضرتك، تلف الدقيق كده مع الميه، عشان العجينه تبقى يعني تتلف مع بعضيها زي ما انتوا شايفين كده. بتلف الدقيق بالميه، وتعجنها في قلب بعضيها كده زي ما انتوا شايفين كده. تلف، وكل ما تلم معاها تزود ميه، زود ميه كده زي ما انتوا شايفين. تعجن برضو كده، تفرك الدقيق في قلب بعضه، اليابس مع الطري، عشان يبقى كلها تطلع عجينة واحدة. زود مية، تفرك الدقيق بالطري بالناشف كده. لف كده، زود مية تانية زي ما انتوا شايفين كده. لف، تعجن عشان العجينة كلها تطلع مية واحدة، تبقى كلها يعني كتلة واحدة كده، لا تبقى سايلة ولا تبقى ناشفة، يعني تبقى ملفوفة كويسة يعني. تفرك تاني كده برضو لغاية ما تلم الدقيق يبقى كله عجينة واحدة. وتحط شوية زيت، يعني مثلا ربع كوباية نص كوباية، عشان العجينة تلم مع بعضيها وتبقى حتة واحدة. دي طريقة عميل البيتزا.
بدل ما تكلف نفسك او تكلفي نفسك وتجيب مثلا البيتزا الصغيره ب 45 جنيه ولا ب 50 جنيه. لا، طب ما انا اعملها في البيت. يعني تبقى يعني على قد المستطاع، يعني على قدر المستطاع اللي معاك. بتتعجن كده. بص الزيت بقى خلى العجينه بتلم مع بعضيها ازاي. لا، زي ما انتوا شايفين كده. اه، عشان العجينه تلم كده لما حطيتها زيت بص العجينه بتلم ازاي. هنحتاج نزود شويه زيت تاني. اه، زي ما انت حضرتك شايفين كده، عشان العجينه تلم وتبقى كلها كتله واحده كده، يعني لا طريه قوي ولا ناشفه، يعني لينه. اه، كده العجينه بتلم كلها مع بعضيها زي ما انتوا شايفين كده. عشان العجينه تلم مع بعضيها كده تبقى حته واحده، لا طريه قوي، لا يعني لا سايله قوي ولا ناشفه قوي، تبقى في حدود المعقول. تزود شويه زيت برضو تاني على سبيل ان ايه العجينه كلها تتماسك وتلم مع بعضيها. اه، زي ما انتوا شايفين كده. عمايل البيتزا في البيت، وفي نفس الوقت هي موفرة، غير ما بتروح بتشتريها اللي هي البيتزا الصغيرة ب 45 جنيه ولا ب 50 جنيه. طب على ايه؟ طب ما انت تعمل الكمية اللي انت عايزها في قلب البيت. ودلوقتي بنحضر قوطة مضروبة بالخلاط، ودي زي حتة بانيه زي البانيه بالظبط، اللي هي تعتبر زي اللي بتعملها شاورما يعني. بتقطعها ترنشات صغيرة وبتحطها على النار كده وتديها التوابل بتاعتها. هنا الصلصة اهي. وهنا دي بقى الشاورما الفراخ اللي هي الصدور، يعني صدور الفراخ. انت اللي بقى بتاخدها كده زي تشويحة على النار، او زي صدمة يعني، عشان تكمل سواها مع سوى العجين اللي هو بتاع البيتزا يعني. ودي الصلصة تسيبها يعني تغلي شوية. هنا بتحط التوابل على الفراخ. معلقة كمون صغيرة، ومعلقة فلفل أسمر، ورشة ملح على سبيل ما عشان ما تطلعش حادقة، تبقى يعني ايه معقولة وده سوسيه اللي هو السجق يعني بالمعنى البلدي، عشان ايه كله يعني يبقى متعارف يعني. ده السوسيه ده، وتقطعه ده دواير حلقات كده وتديله صدمة على النار. هنخش هنا بقى ايه على مرحلة الفرد العجينة ونحط الحاجات بتاعتها. بتحضر بقى طبعا طماطم وفلفل، ها، ويكونوا مغسولين كويس جدا، عشان يبقى ده الحشو اللي على الوش، يعني ده على وش البيتزا. شايفين كده بنجيب الصاج بتاع الفرن الميكروويف، وطبعا بنمسحه مسحة زيت عشان ما تلزقش منكم العجينة، وتفرد بالعجينة كده وتديها سنة زيت تاني على سبيل ايه انها تفرد معاك زي ما حضراتكم كده شايفين. تفرد افرد تفرد العجينة اهي زي ما انتم شايفين كده، وسهلة وبسيطة يعني، مش عقبة يعني. انا بنقول يعني ان انا بنعلم كده على سبيل ان اللي عنده اولاد، طبعا عنده 3 4 اولاد او 5، هيجيب بكام بيتزا في البيت، هي كويسة يعني ومعقولة. تعملوها في البيت تفرد العجينة كويس كده زي ما انتم شايفين كده. افرد العجينة كويس. هندخل بقى بايه بالصلصة، نفردها على وش العجين، نعمل بيها مسحة على وش العجين زي ما انتم شايفين كده. سهلة وبسيطة يعني، مش مضلعة يعني، على سبيل ان
زي ما قلت كده قبل كده، يعني ان واحد معاه 3 4 عيال هيجيب ونفسهم ياكلوا بيتزا، هيجيبوا بكام بيتزا؟ انت تعملها في البيت، وبعدين بتجهزوا جبنه رومي مبشوره، وجبنه موزاريلا، وهنا بقى الرص الشوسي اللي هو السجق بقى، عشان توصل لكل الناس. اه، نرص كده، بنعمل الديكور اللي احنا عايزينه، لان حاجه احنا اللي هناكلها بتبقى انضف من بره واحسن من بره. اه، اللهم صل على النبي، ما شاء الله، اهو زي ما انتم شايفين كده. وبتجيب بتاع زيتون اسمر، برضو حسب الكميه اللي هتعملها، ربع كيلو، نص كيلو، حسب الكميه اللي هتعملوها. زي ما انتم شايفين كده، بترص السوسيه. ما شاء الله، لا حول ولا قوه الا بالله. حتى شوف المنظر، يعني ديكور يفتح النفس، مش الديكور الخارجي. اه، زي ما انتم شايفين كده، منظر حلو ولطيف ورائع، وانت عمايل ايديكو. طبعا اللي حشو بقى تحط الزيتون. طبعا حطينا الزيتون، وبنحط دلوقتي فلفل، ونحط قطع مقطعة صغيرة، زي ما انتم شايفين كده. وعلى الله يعجبكم، وتدوني آرائكم في التعليقات إن شاء الله، واللايكات بقى، والمشاركة، وتفعل زر الجرس. زي ما انتم شايفين كده، بنحط الجبنة المبشورة، الموزاريلا، ونحط جبنة رومي كمان. زي ما انتم شايفين كده، ترشها كده بايه، بحيث انها ايه تبقى متناسقة مع بعضيها، عشان تطلع منظرها حلو كده وطعمها جميل. ما شاء الله، زي ما انتم شايفين كده. اه، دي الجبنة الموزاريلا، وهتحط الجبنة الرومي المبشورة. زي ما انتم شايفين حضراتكم كده. ويا رب ينال اعجابكم، ونشوف تعليقاتكم بقى بالحاجات الكويسة بقى، عشان نشوف بقى التعليقات بتاع سيكو. وبص بقى منظر البيتزاية عاملة ازاي. دي بكام بقى بره هتجيبها؟ دي الكبيرة انما الصغيرة هتجيبها بكام؟ زي ما انت شايفين كده، دي بالفراخ، وفي بالسجق، كنتوا تستمتعوا بقى بالمنظر. وما تنسوناش بقى في اللايك والمشاركة، تفعل زر الجرس هيوصلك من كل ما هو جديد. وأي حاجة عايزينها يا ريت تكتبوا في التعليقات، وأنا أنفذها لكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.